كان بيني وبين الموت فاصل صغير. الأول كان بده يقتلني، بس الثاني قال له بكفي اللي عملناه فيها، هي بتموت لوحدها. تركوني على الأرض وأخذوا كل شي بملكه وراحوا. ليش هيك عمل؟ بشو أنا ضريته؟ ما فهمت. مسكوا واحد في أحد الأماكن المشبوهة، ما كان لوحده، كان في ناس أكبر منه، واللي بيخوف أكتر إنه هن كانوا مجموعة. كنت واقفة أنا وبنت جيراني على الدرج، وبنشوف عفش بيت عم يطلع على الطابق الخامس، وبعد بشوي تطلع مرة بيطلع عمرها 50 سنة، بس شكلها يا إلهي ما أصعبه. كانت إيدها ورجلها مكسورين، ووشها فيه كدمات زرق، وكتير زعلت عليها ومستحيل أنسى كيف كانت. وطلعت لفوق أنا وبنت جيراني، وكل وحدة راحت على بيتها، وضلت هي المرة براسي. ومرت الأيام، وإجا يوم خلصت فيه الدراسة على بكير، وخلصنا ترتيب البيت، وما كان في علينا ولا شي. فقررت إني أطلع لعند الجارة الجديدة أتعرف عليها. أخذت إذن من أمي، وفعلا طلعت ودقيت عليها الباب وسلمت عليها، وهي فوتتني وبركنا نحكي ونتعرف على بعض. واللي عرفته منها إنه زوجها متوفي جديد، ورب العالمين ما رزقها بأطفال. ومن كلمة لكلمة سألتها شو اللي صار لحتى إيدها ورجلها تكسروا ووشها بهي الحالة. فقالت لي رح أحكي لك، بس خلي الكلام بيناتنا حتى لا سمح الله ما يرجع يتكرر الشي اللي صار معي. بس رح أحكي لكم لحتى ناخد حذرنا وما نوثق بأي إنسان بسهولة. بتحكي لي كانت ساكنة بنفس حارتنا بس من الطرف الثاني. في بيتها القديم كان عندها جارة خلينا نسميها ميساء. كان وضعها مثل وضعي، زوجها متوفي بس رب العالمين رزقها بأطفال وزوجتهم، صار عندها أحفاد، وكنا حرفيا عايشين سوا، بنطبخ سوا، منروح عند بعض، يعني حياتنا مشتركة بنسبة كتير كبيرة. وبتصدف اني رحت لعندها بيوم من الايام، دقيت عليها الباب مشان تجي تساعدني بلف اليبرة، ويفتح لي الشاب بيطلع عمره 22 23 سنة. واول ما بيفتح لي الباب يعني اقسم بالله العظيم حسيت قلبي رح ينشلع من مكانه. كنت كتير خايفة منه ومن الطريقة يلي كان عم بيطلع علي فيها. قلت له وينها ميساء؟ قال لي مي موجودة. قلت له مين حضرتك؟ قال لي أنا ابن بنتك. طبعا أنا استغربت هو شو عم يعمل لوحده بالبيت، وأنا برجع على البيت بس هو ما بيسكر الباب فورا، وبيضل عم بيتفحصني بطريقة كتير غريبة وبتخوف. فهون ما صدقت ايمت دخلت على البيت وسكرت الباب بسرعة، وبلشت أطلع عليه من العين السحرية، وشفته ضل واقف عم بيطلع على باب بيتي حوالي 5 دقايق. وضليت فترة منيحة واقفة عم بطلع من العين السحرية، وفجأة بيفتح الباب ومعه كيس أسود وبينزل من البيت وبيصير بيطلع حواليه بطريقة كتير غريبة. وهون أنا الشك دخل على قلبي وبطل يطلع. ومشيت الأيام وراح عن بالي خبر ميساء عن الشي اللي صار بيني وبين حفيدة. ومرت الأيام لحد ما بيجي عيد راس السنة، وبتعرفوا بهذا اليوم أغلب العائلات بتحب تجتمع مع بعضها حتى يستقبلوا السنة الجديدة وهن مع بعض. فهون ميساء كانت عند ولد من أولادها، وأنا كنت قاعدة في البيت عم بتفرج على التلفزيون، ولا فجأة بسمع حركة برا عند باب البيت. فبقرب على الباب وبسمع في حدا برا عم بيحاول يفتح الباب. هون بطلع من العين الساحرة، فعلا بشوف في حدا واقف قدام الباب، وبصير بصرخ مين في هون؟ مين مين؟ وهو بيسمع صوتي وأنا عم بقول مين في هون، وهو فورا بيصير بيركض على الدرج. وهون قفلت الباب أكتر وحطيت الخزانة قدام الباب. ومضيت هديك الليلة ومرق أسبوع وما خطت رجلي برات البيت من خوفي. ورجعت ميساء، وعلى قد ما شاء الله ما بتحكي نستني إني أحكي لها الشي اللي صار معي. ومشيت الأيام وبيجي يوم الخميس، كانت كمان ميساء برات البيت عند بنتها. وهون بتجي الساعة 3:45 بالليل، وبيندق علي الباب. بطلع على الساعة 3:45، يعني ناس نايمة، ومستحيل يكون في حدا عاقل بيروح لعند الناس بهذا الوقت. وقديش خفت هداك اليوم. المهم قمت وصرت أقول مين. بيطلع لي صوت مرة وبتقلي إنه أنا عم بدور على بيت قرايبيني، وما بعرف صارت تحكي حكي غريب عجيب، وصارت تسألني عن بيت فلان وبيت علان، وعلى أساس إنه هي جديدة بالحارة وما عم تعرف وين بدها تروح وما بعرف شو، يعني حكي كتير غبي بغبي. بس أنا سألتها سؤال واضح وصريح، أنت شو طالعك بهذا الوقت؟ وهون اتجاهلت سؤالي بشكل تام وكملت حديثها، وصارت تترجاني إني افتح لها الباب. شي بدها كاسة مي، شي بدها مصاري، يعني بتحسوا بدها يعني بس افتح الباب. شلون كيف ما بتعرف، بس هي عم بتحاول تستعطفني لأفتح باب البيت. ورغم هيك
ما عملت اللي بدها إياه، ومرت الساعات علي مثل مرار الصبر. أطول ليلة ممكن أي إنسان يعيشها. وبيطلع الصبح وبهدى، يعني سبحان من خلق الصبح. صرت أضحك على اللي صار وقلت أكيد كبرت الوهم، يعني الليل وبتعرفوا قديش الواحد بنوهم بالليل. وبنزل بشتري شوية أغراض وبرجع على البيت وبجهز طبختي لليوم الجديد. وبتجي الساعة 3:45 العصر وبيندق علي الباب. هون عن جد صرت أخاف كل ما بيندق الباب. طلعت من العين السحرية وهون بيكون في صبية بيطلع عمرها 20 سنة تسألني أسئلة غريبة، بتحسوا كأنه كل الأسئلة حافظانتها من المرة يلي اجتني بهديك الليلة. تسألني أسئلة غريبة، بتعرفي بيت فلان، بتعرفي بيت علان، وأنا محتاجة شوية مصاري وبترجاكي تساعديني. وضلت ساعة كاملة تحاول تستعطفني وتحاول بشتى الطرق اني افتح لها الباب وانا واقفة على قراري. وبعد ما راحت تجي الساعة 6 وبندق علي الباب مرة جديدة. هون حرفيا كتير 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 خفت وحسيت قلبي صار بين رجلي. يعني ايش قصة هالناس وشو قصة هالبنات؟ وميساء اتأخرت وصرت أخاف كتير بالطابق لحالي. ورحت على باب البيت وقلت مين؟ قالت لي ميساء أنا. وبطلع من العين الساحرة وفعلا بتكون ميساء. وبفتح لها الباب وبدخلها لعندي ببرك بحكي لها كل شي صار، وحتى بتذكر الموقف يلي صار معي بيوم راس السنة وبحكي لها كل شي حرفيا. بتقولي ليش ما خبرتي الشرطة من أول موقف صار معك؟ قلت لها ما بعرف، يعني ما خطر لي، حسيت الموضوع كتير يعني ما له عادي، بس بنفس الوقت يعني ما بعرف يعني، وأنا فعلا ما بعرف ليش ما خبرت الشرطة بهداك الوقت. قالت لي كان في محاولة لفتح باب بيتك، يعني هي كان لازم تخبري عليها الشرطة. المهم والله ما كذبنا خبر، لبسنا ونزلنا أنا وهي وخبرنا وحكيت كل شي للشرطة إنه هيك صار معي وهيك اجوني بنات وفهمتهم كل شي. وهون الشرطة أخذت الشي على محمل الجد. حتى المقدم يلي نحن قدمنا عنده الشكوى أعطاني رقمه الشخصي وقال لي أي شي بيصير معك خبريني. مرت الأيام والحمد لله رب العالمين بطلت أشوف هدول الشغلات وخلص رجع كل شي مثل ما كان وأحسن، لحد ما بيجي يوم وبيقلب كل الموازين. بعد شهر من تقديم الشكوى والأمور كلها تمام بكون نايمة وكتير تعبانة وبحس في حدا عم يفتح الباب. بلشت أقول مين في هون؟ مين؟ هون حسيت رح أختنق على قد ما خفت، وفجأة بتنقطع الكهرباء وهون عيونك ما تشوف غير النور. اجا حدا من وراي سكر لي تمي وبلش يربط لي ايدي وجري ويضرب فيني على قد ما الله يعطيه، والتاني شلحني كل ذهباتي اللي انا لابستهم وبلش يدور على مصاري وذهب في البيت وبياخدهم وبيروح. انا هون بحاول افك الحبل بس لمحني واحد من بيناتهم ورجع صار يضرب فيني سكينة من جيبه، وكان بيني وبين الموت شعراي. بس صرخ التاني وقال لها اتركها رح بتموت لحالها. تركوني على الأرض وما لي قدرة أتحرك من مكاني. ضليت طول الليل هيك لطلع الصبح. اجت لعندي ميساء مثل العادة لنشرب القهوة وشافت باب البيت مفتوح وشافتني بهديك الحالة وبلشت تصرخ وتعيط. ولمت الجيران طلبوا الشرطة والإسعاف وبركت حكيت له كل شي للمقدم إيش صار معي وقدمت شكوى. اقترح علي اني اطلع من البيت بنفس الليلة اللي بطلع فيها من المشفى، لاني احتمال اذا عرفوني اني لساتني عايشة ما يتركوني بحالي. وفعلا جيت على بنايتكم وضلت الشرطة عم تدور على هدول الاثنين. ورجع المقدم حاول يسألني بعض الأسئلة بحيث اني اتذكر اي شي صار معي يكون سبب لهدول الاثنين يعملوا فيني يلي عملوه. وكان جوابي انه ما عندي عداوات مع اي حدا، لحد ما كنت في يوم بالبيت واجا في بالي شي مثل الشرارة. اتذكرت ابن بنتها لميساء وتذكرت كيف كان عم بيطلع فيني بطريقة كتير غريبة. وهون وقعت بنارين، يا ترى هو اللي عمل فيني هيك ولا أنا عم بظلمه؟ وفعلا عزمت اني اخبر المقدم ورحت بشكل شخصي وحكيت له كل شي صار بالتفصيل وطلبت منه انه يتأكد بجوز يكون عم اظلمه. وقال لي ما تاكلي هم، الموضوع صار عندي. وفعلا المقدم عمل خطة مراقبة للشاب، وبعد فترة منيحة قدر يعرف انه هذا الشاب طريقه مو نظيف. كما شو هو عم بيحاول يشتري مخدرات، يعني اكيد فهمتوا علي، بأحد الاماكن المشبوهة. وهون ما قدروا يثبتوا عليه تهمة السرقة ومحاولة القتل، بس رب العالمين مو غافل عما يفعله الظالمون.
وقع بشر أعماله. هو فكر المراقبة انشالت عنه، وانكمش بمحاولة سرقة بيت بالجرم المشهود، واعترف انه حتى بيت سته ما سلم منه، واعترف بكل شي، انه هو دخل على بيتي وهو يلي بعت الناس تدق علي، ولما شاف هدول الناس ما رح يجيبوا معي نتيجة قرر يعمل الشي بنفسه، وفعلا دخل على بيتي وعمل يلي عمله. حسبي الله ونعم الوكيل. ربنا يحفظ الجميع، ديروا بالكم على حالكم.